Aslama, salam. مرحبا بكم عند لي سافور دو لا تركيا avec نزيهة. اليوم حنقدم لكم ان بلا ترك à base de viande. اللحم هما يديروه بالغنمي وبالبقري، c'est-à-dire سوا غنمي سوا بقري. لو بلا هذا هو اسمه ات سوتي. Voilà. Et c'est viande. Voilà, aide sautée. Donc voilà, c'est un plat succulent. يحبوه بزاف الاتراك. انا نديرو بزاف، نديرو في رمضان، نديرو في الفطار. الوغ في الفطار اكومباني بالجوري ولا دي فريت، سي بوسيبل. مي في رمضان نو، في رمضان نخليه هكذا، سادير ما ندير معاه ني دي فريت ني يا با دو. Si on veut des légumes vapeur معاه، oui, c'est possible. Mais bon, la recette واش نسحقوا. شوفوا اللحم كيفاش راهو مقطع فينمون. الوغ قد ما يكون مقطع رقيق قد ما سي بيان. هذا نزيد نقص له شويه. قد ما يكون هما يقطعوه فريمون فينمون. هنا راهم عندي 400 غرام دو فياند. نسحقوا حبه بصل كبيره مقطعه تاني فينمون، بون با ترو، مقطعه بالموس. ونسحقوا فلفل خضر، هذا راهو موز ليجيرمون حار، ليجيرمون حار. اي اوسي فلفل احمر كي يكون. انا اليوم مانيش حنديرلو باسكو ما عنديش الفلفل الاحمر. دونك فوالا. الحاجه الاولى نسبقوا في اللحم، نديرو شويه زيت. الوغ كوم بقري لازم يتقلى لنا تري بيان في الزيت. 2 3 4 اي 5. انا راني درت 5 مغارف تاع العشاء تاع الزيت. فوالا. دونك نخليو الزيت تسخن ونرمو اللحم هذا يتقلى. الي تري سامبل هاد لو بلا، ما فيه والو. كوم ايبيس نتوما ديروا واش تحبوا. هو لو بلا تاعهم تاع الصح يديروا له غير الملح، فلفل كحل، اي بي شويه فلفل حار. ومن بعد كي يطيبوا تو سا نرميو سالتشا، ان بو دو طوماط فريش من بعد، ونزيدو ان بو دو طوماط كونسونطري وشويه فلفل احمر كونسونطري كي يكون. دونك فوالا. الوغ الحاجه الاولى حنا نحطو اللحم يتقلى تري بيان. بيان سور ما نغطيوهش وما نديرولوش الملح، ما نديرولو حتى حاجه باش ما يطلقش لو جو تاعو. حنا نحمروه تري بيان. ونكملو لا سويت من بعد. دونك فوالا. هنا vous voyez مور ما تقلى تري بيان اللحم، تحمر لنا بيان. الوغ دوك واش نديرو، نرميو هاد البصل والفلفل يتقلى معاه تاني. راني مازال ما درت والو لي زيبيس، راني ملح ني غيان دو تو. صدقوني هاد لو بلا هذا il est très bon. وشنو لازم له الوقت. alors vous voyez انا par exemple دركا il est 4h25 يعني 4:25 حتى ل 8 باش نفطروا ان شاء الله. دونك نخليه حتى ل 8 وهو يطيب ا بتي فو. alors انا entre temps راح ندير لكم ان بان بان ترك pide Ramazan, c'est-à-dire spécial تاع رمضان. il est très léger. انا نقص للنار باسكو كانت خاويه، تقلى عليه اللحم ا فو فور،
النار كانت قويه باش يتقلى اللحم يحمر لنا ما يطلقناش لو جو. دونك انا نخلي البصل والفلفل يدبالو تري بيان ا فو دو، من بعد نديرو لي زيبيس. دونك فوالا entre temps comme le plat هذا يبقى باش يطيب، c'est-à-dire يطيب à petit feu en plus راهو بكري، دونك يبقى باش يطيب لنا. entre temps on va préparer الخبز. alors الخبز هذا ما يتعجن ما يعييكم، خفيف، راني درتو في لي لايف بريسيدون. ان بان ما شاء الله vous allez l'adorer، ما يعييكم ما تعجنوه ما حتى حاجه. دونك فوالا واش نسحقو. نبداو على بركه الله. الحاجه الاولى نسحقو الحليب، نحطو يسخن، حنحط كاس حليب. الوغ نسحقو كاس حليب، نسحقو كاس ما في زوج يكونوا دافيين، نسحقو زوج مغارف تاع العشاء تاع السكر، نديرو نص كاس افا لا بلو غروند موتي تاع الزيت، يعني كاس ناقص منه انفيرون ان دواي دمي، ناقص منه صباع ولا صباع ونص. نسحقو دو بلون دوف، ولاد الدجاج غير الابيض تاعهم، لو جون نخليوه لمبعد، ونسحقو تاني كاس فارينه. فوالا هذا سي بور بريباري لو، نخليوه يخمر شغل ان لو فان، نخليوه يخمر ومن بعد نكملو لا سويت. دونك فوالا قلنا نسحقو كاس حليب تاع 200 مليلتر، نزيدولو كاس ما، الوغ في زوج يكونوا تياد يكونوا دافيين. نزيدو زوج مغارف سكر، باردون، نزيدو زوج مغارف سكر تاع العشاء معمرين، فوالا وحده وزوج مغرفه تاع العشاء معمره تاع خميره تاع البولونجي، لا لوفور بولونجير. نزيدو الزيت، l'huile de tournesol، فوالا كيما قلت لكم ناقصين دو دوا. نزيدو لو بلون دوف، بسم الله، ونخلو لو جون من بعد. فوالا دو بلون دوف، الملح نخليوه بوغ ابخي، ونزيدو كاس فارينه. انا راني نوزن قدامكم، بسم الله. فوالا كاس تاع لا فارين. entre temps نطلع اللحم، فوالا تري بيان. دركا اللحم كي نشف ليه والبصل راهو دبال، دركا ندير الملح، فوالا انفيرون نص مغرفه تاع العشاء تاع الملح، وشويه فلفل الكحل. الكحل سي افو فوا، نتوما شحال تحبوا ديروا. ونرمي عندي حبيبه تاع طوماطيش حمراء، نحيد لها لابو، نحيد لها القشره ونرميها معاهم. فوالا ونخليهم
يطيبوا à petit feu toujours. نوليو الخبز ديالنا. الوغ درت كاس تاع لا فارين، دركا نخلطوا هاد لو ميلونج هذا كامل. تحبوا ديروا باغ اكزومبل كاس حليب وكاس ماء والخميره اي لو سكر والسكر وخليوه تاني سي ان لو فان، ومن بعد تزيدوا البلان دوف والزيت تاني سي بوسيبل اوسي كوم سا. فوالا. الوغ درك واش نديرو؟ نخليوه يخمر. لا دوري تاعو ابوبري 15 دقيقه، 15 دقيقه ان شاء الله ونوليو ليه. فوالا. الوغ بور لا فياند شوفوا كيفاش نشفت كامل. رميت لها لا طوماط طوماطيش وبيان سور الفلفل راهو بدا يدبال كامل، البصل اوسي راهو دبال لنا، قاعده تبان بوكو بلوس لا طوماط وشويه فلفل تاني لازم يذوبوا لنا كامل. الوغ دركا نزيد شويه تاع الماء ماشي بزاف، ابوبري كاس تاع الماء. دونك فوالا اللحم ما غطيتوش، ستادير ما غطيتش بالماء. فوالا ونخليه توجور يطيب ا بتي فو. النار راهي فريمون ناقصه. دونك فوالا هنايا اون فا راجوتي راهو خمر، شوفوا 15 minutes après. هنا جو في راجوتي لا فارين ابوبري نديرو 3 كيسان فارينه، لا بات تجينا تتلاصق ولا 3 كيسان ونص. هنا راني درت كاس، ندير نص مغرفه تاع العشا تاع الملح، الوغ كل ما ندير كاس تاع الفارينه جو ميلونج. تحبوا تخلطوا بيدكم، تحبوا هكذا بلا سباتول ولا avec une cuillère en bois وحركوا. بون هنا راني درت كاس. لو دوزيام انا نقدر ديريكتومون ندخل على بالي شحال يدخل لي لا فارين، مي راني ندير بالكاس سيتادير باش تشوفوا تري بيان. وانتوما تاني ديروا بالكاس باسكو تو ديبون لا فارين. اي لو تروازيام فيغ مع الكاس الاولاني كامل يعملوا لنا 4 كيسان. نقدر نزيد نص كاس اون فافواغ. ولكن نخليوه هكذا يجينا اونكور بلو ليجي. بصح انا ما عنديش نزيد له نص كاس. هذاك كاس تحبسوا في 3 فيغ، حبسوا في 3 فيغ، با دو بروبليم. ليسونسيال كو لا بات هكذا تجينا تلصق فريمون. الوغ تحبوا ديروا في البيتران اوسي سي بوسيبل. انا ما حبيتش ندير في البيتران باش تشوفوني تري بيان. فوالا بركة عليه. دوك نخليوه يخمر، نغطيه تري بيان ونخليه يخمر لنا شويه.
ننساوش اللحم نوريه لكم. alors depuis tout à l'heure وهو يتكتك يطيب à petit feu. شوفوا كيفاش راه هذاك الكويس تاع الماء اللي درتو يكفيه لارجمون. جو راجوت با ما نزيدلوش الماء، وإلا زدتلو الماء راني بيان سور نقول لكم. فوالا يطيب هكا ا بتي فو حتى للمغرب ان شاء الله. كي يخمر الخبز ان شاء الله نعاودو نوليو. دونك فوالا هنا حنزيدلو شويه تاع الماء. شوفوا شرا هو اكثر. نزيدلو شويه برك ماشي حاجه، نزيدلو ابوبخي نص كاس ونخليه تاني يزيد يطيب تري تري بيان. الوغ جوست ان ديتاي، الماء كي نحبو نزيدو بيان سور يفو يكون سخون، يعني زدت نص كاس لازم يكون سخون. فوالا الوغ هنا رايحه ندير فوالا مغرفه تاع العشاء معمره تاع الفلفل الاحمر، وإلا ما عندكمش ديروا غير لا طوماط كونسونطري. فوالا ونزيد نص مغرفه تاع العشاء تاع لا طوماط كونسونطري. ونزيد له بيان سور نص كاس ما. كما قلت لكم لازم يكون سخون. فوالا دونك كيما راكم تشوفوا راني نزيد كل حاجه قدامكم. زدت له نص كاس تاع الماء ونزيد له مغرفه ماشي معمره تاع لا طوماط كونسونطري. فوالا ونخليوه توجور ا فو دو يطيب. Et je vous assure que راهي واحد الريحه فريمون ça sent trop bon. ويجي بزاف بنين باسكو ماشي في لا كوكوط طايب ا بتي فو. دونك فوالا فوالا دركا شوفوا الخبز ديالنا الله يبارك كيفاش خمر. حنا دركا واش نديرو، نشمخ يدي في شويه زيت، جو لو ديغاز نخرجوا لي غاز ديالو. نقسم لا بات على زوج او بيان نديرها خبيزه كبيره. دابيتود جو في بهاد لا بات ندير زوج خبزات، رايحه ندير خبزه واحده سي لا ميم شوز حساب واحد. دونك فوالا moi j'aplatis نحبطها او ماكسيموم، وكل واحد كيفاش يحب الخبزه ديالو. تحبوها عاليه ما تحبطوهاش بزاف باسكو انا حنزيد نخليها تخمر.
نزيد نخليها تخمر لي شويه اي بي في الفور تزيد تطلع. دونك هذاك هو. فوالا نخليوها تخمر ونعاودو نوليو ان شاء الله. فوالا انايا لو بان بعد ما خمر لي سي بون، نرميلو لو جون دوف نسايس على لاباط. شوفوا الله يبارك، انا ندير له في لو جون دوف وهما راهم يخرجوا لي في هذوك لي بول. دونك فوالا انا نتوما ديروا له كيما تحبوا، انا ما نديرش هذاك لو رون، نديرو ديريكتومون هكذا دو سيت فاسون. شوفوا الله يبارك. فوالا الوغ نزيدلو شويه تاع زرارة. الفوق حطيتو يسخن ا 200 دوغري، ونحطوه في النص. دو بريفيرونس يكون ان فور شالور tournante ولا معليش سي با غراف، ان فور اوردينير تاني يجي ما شاء الله. نخليوه يطيب انفيرون على 170 درجه 170 دوغري. مور ما سخنا الفوغ ا 200 دوغري نحطوه يطيب، ومن بعد يقعد الوقت تاعو حتى تشوفوه حمار تري بيان تحمر بارتو. الانسان ينحيه ابوبري يقعد واحد 20 دقيقه. دونك فوالا هذا وين خرجت الخبز، هذا وين خرجته من الكوشه. شوفوا كيفاش جا، خليوه يبرد برك شويه ونقسمه لكم. دونك فو فوايي لو بان اللي ما عجناه ما تعبنا ما حتى حاجه، نخلطو برك ونخليوه يخمر. لو بلا راهو طاب، يعني طفيت عليه الفرنو. شوفوا كيفاش يجي. الوغ درت له غير 5 مغارف برك تاع الزيت، ما درتش بزاف الزيت. اي بي يطيب غير في ماء، ما درناش بزاف الماء. هذاك الفلفل والبصل الى طوماط ولاو ما يبانوناش، راهم دابو كاملين. دونك فوالا لي تورك كيفاش يسربيو هاد لو بلا، يطيبوه في سواء ان مول تاع الفخار ويسربيوه في المول تاع الفخار الجمر من تحت، او بيان يسربيوه في هذوك المقيدات اللي عندهم زوج يدين وياكلوا من المقله. دونك ما يسربيوهش في اون اسيت سيراميك، مي انا جو في فير لو دريساج في اون اسيت سيراميك، جي با ترو شوا. فوالا كي يبرد لو بان راني نقسمهم لكم ان شاء الله. فوالا رانا لحقنا ليتاب فينال كالعاده. هاوليك لو بلا. Ça se présente comme ça dans des assiettes ovales, mais تاع الفخار. ويديروا فلفل حار، حبيبه فلفل حار ولا 2 حبات مشويين على الغاز، صدير باش يجي هذاك لو غو فومي. اي بي ياكلوه يغمسوا ياكلوا idéal pour Ramadan aussi avec ce pain. فوالا هاوليك لو بان مازالو راهو سخون. شوفوا كيفاش عامل. il est juste magnifique. على بالي بلي ديروه ويعجبكم وما يتعبكمش بوكو بلوس. وفوالا وديروه ان شاء الله، تجربوا هاد لا غوسيت وتاكلوه ان شاء الله بالصحه والهنا. فوالا انا راهو الحق الوقت تاع الفطور، نقول لكم بقاو على خير.
صحة فطوركم، وان شاء الله في الملتقى بحول الله. بقاو على خير. وإلا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش s'il vous plaît ديروا لي لايك et partagez la vidéo au maximum. Merci beaucoup. يعطيكم الصحة. مع السلامة. في أمان الله.